بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم إخواني الكرام في تقديم لبرنامج درايفر ماكس برو الذي يقوم بتحميل جميع التعريفات لحاسوبكم، يعمل على تحسين أدائه وتطوير أداء مهامه على أحسن ما يرام بالنسخة الحديثة والمواكبة حسب ترتيب زمني إلى أفضل النسخ الحالية. البرنامج عندما يطلع لكم النسخة برو تقوم بتحميل جميع التعريفات لديكم، ما عليكم سوى تحميل تطبيق ملف. هنا تجدون التطبيق وهنا الباتش تابع لديه، ما عليكم سوى الضغط عليه وسيقوم بالتفعيل فوري لبرنامجكم. البرنامج يتطلب وقت كبير لتحميل الدريفرات. هنا يقع إعجابكم برنامج درايفر ماكس برو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.